هذه الكيكة الحقيقة اللي شرفنا فيها أخونا العزيز الدكتور خالد شخير. يعني وأعيد حقيقة الشكر الكامل للجميع لكل الحاضرين، وأيضا لأخونا العزيز سعد العجمي وأخي العزيز أحمد الدمخي. وين أبو عثمان؟ وكذلك إذا سمحتوا لي أني أيضا أقدم الحقيقة الشكر لإخواني الأعزاء في حركة العمل الشعبي حشد بجميع مكاتبها و رجالها ونسائها، ونتمنى للجميع. شو القصة يا محمد؟ وين؟ شوف لعب في الدعوة. عطني صحن. عطني صحن. وهذه طال عمرك. وين ابو عثمان؟ موجود. احمد. تعال ابو عثمان. هذا الاخوي احمد الدمخي اللي وافقني طال عمرك في المعتقل، وكان من خيرة الرجال اللي اعتز فيهم، اللي كان الحقيقة صابر ومثابر، والله ما غير السجن من صلابة ابو عثمان ولا وشعره. وهذا صاحب الدعوة الأخ العزيز الدكتور خالد شخير. القصة بخالد. اي أجل أنا طال عمرك إذا وصلت عندي بروح شذي بهالاتجاه. هذه تصلح لأبو محمد. وينك أبو محمد؟ ولا مني هو يقص صورته. إذا مو صورته لا يعطيني عواتني مني ولا هو يقص صورته. هو يقص صورته. حاضر والله يا أبو فهد، تستاهل. تفضل. هذا أخونا نائب الأمين العام أبو فهد فواد مصعب. محمود بس فرزة شنو لك؟ بس في الخارج ما شاف سالم؟ غلط. ابو بدر بعد اذنك، احنا بعد يومين ان شاء الله عندنا مناسبه.